نسمع بقى رأي في واحد من أجمل مبدعين على وجه الإطلاق، الشاعر الجميل الساحر عمر طاهر. ازيك يا عمر؟ مساء الفل يا رئيس. منور يا حبيبي، مع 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 الرفيق والصديق والشريك عزيز الشافعي كابتن مصر. بس عايز اقول لك عمر، الغنى ده هل هو غنى، يعني لما اصفه بانه غنى بارد المنطقه دي، مع كل احترامي طبعا للاسماء والاصوات اللي بتغنيه، مش ده الغنى الديني، يعني اللي هو اللي فيه روحانيه واللي فيه علاقه دافئه، ابقى برضه متجني ومفتري كعادتنا يعني، ولا ليك تقدير اخر؟ لا، هو ذوق وطلع وفي ناس حبته، يعني ممكن انا زي حضرتك برضو من النوع اللي ما يونسنيش قوي النوع ده، يعني احب الغنى الديني اللي هو ايوه كده. اعيد لي الثقه في نفسي يا عمر. انا زي حضرتك، انا احب الغنى الديني الخشن عن كده شويه، احب الغنى الديني اللي فيه ريحه الشارع اكتر او ريحتنا احنا اكتر يعني. لكن ده نوع وده موديل يعني عجب الناس وعجب الشباب، وفتح كمان الباب الشكل ده اتطور حتى بقى في من النوع ده، بس على اتقل شويه، على كلام احلى، على وعزيز ليه في المنطقه اللي يعني انا وعزيز عاملين الحاجه بتاعت الشارع، وعزيز عامل برضو الحاجات الشيك كده اللي فيها الريحه بتاعت الغرب شويه. انا عاملها برضه، انا منحاز لجد الحسن وحابب جدا ان انت مع عزيز يعني نسمعها منكم، بعدين نسمعها بعد كده بقى كغنى صدر من الكاسيت. انا اكتشفت عمر في الغنى في الاغنيه دي. غنى، لا صوت عمر صوت رخيم. لا قوي، وفي ما كانش غنى عزيز، انت عارف ان انا كنت البطانه بتاعتك على طريقه الموالد. لا لينا الشرف، في المنشد وفي البطانه بتاعتك يا عم، ده احنا بنتمسح فيك بس عشان ينولنا من الحب جانب. حبيبي يلا هنبدا. صلي على سيدنا النبي جد الحسن، جد الحسن واتملى في الوجه الحسن، سلام وجهه حسن على النبي. صلي الله. صلي على سيدنا النبي جد الحسن، جد الحسن واتملى في الوجه الحسن، وجهه حسن على النبي. صلي صلي سبحانه من خلق العيون الواسعة، الواسعة والجبهة شمس وسطع، والكحل رباني ولايق في الرموش، وإنني ليه إنني ليه مهما سهر فيه الأحبة ما يشبعوش. صلي الله. شكرا على المنحه والنفحه دي يا استاذ عمر. طبعا اشكرك جدا لعزيز الشافعي، وسعيد للغايه بتموها مسك مع عمر طاهر. طبعا صحيح صحيح كريزه. شكرا على تعبتوني والله، وانا متضايق ان الحلقه دي فاتت من الاول. لا هنعيدها لك، يلا نبدا من تاني يا عزيز. عمر غالي ويستاهل. طبعا عايز كمان اكتر زملكاويه بحبهم في مصر اللي انا فيه. احنا عملنا حفله التأبين يا فندم، يعني فاتتني اشكرك جدا يا عمر.